واش الخوت. المهم هذا هو السمسار الخوت، يكون باقي حي. الا كان حي السيبيه كتجي جاهله عليه وما يكونش كبير بزاف عاوتاني. علاش الخوت كنديروه شويه صغير بحال هكا وكنديروه حي باش البلومه كتبقى شاده القاع وهو كيبقى يتحرك غير في جنابه، ما كيدور، ما كيفوتش داك لازول اللي كيدور فيه هو. المهم السمسار خصو يكون شويه حي وسخفان. كدير واحد السرنيفه كما كتشاهدوا الخوت. الله يسمح لينا الخوت، ولكن هادشي واجب ديال الصياده. غنمشيو مع الخوت بهذه الطريقه وكنلوحوه في الماء على مولانا الخوت.